السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقطع جديد. يا أخي ليش في حمير نباتيين؟ تصير نباتي ليش يا أخي؟ أنت مخكم وين بالضبط؟ تاكلوا جرجير وخسو حيوانات حنا. أنا إنسان جدولي مرة مزدحم، ما عندي وقت يا شيخ، ما عندي إلا 3 ساعات بس. 3 ساعات هذه لا أشوفك لا تشوفني، ما أبغى أشوف أي إنسان. 3 ساعات هذه أسميها 3 ساعات الحياة، لأن اللي قبل استعباد استغفر الله. 3 ساعات هذه يا إما إني أختم لعبة أنا أحبها، أو أسجل سلايف فويسيت زي ما أنا قاعد أسوي الحين، أو أروح مطعم أشتري لي ساندويتش همبرجر كبير لذيذ كبير كده، حتة لحمة كبيرة كده، وأضبط البرجر أخليها دبل وأكثر التشيز وراق مستردة وشوية مخلل وبيضة مقلية، وبعدين أقلب عليه الرغيف ده كده وأكله ويجي له حموضة شديدة جدا وأنام وأنا قاعد. ولكن يوما من الأيام كنت في المطعم وقاعد أكل الساندويتش البرجر اللذيذ، مروق مخلص كل اشغالي حرفيا، قاعد استمتع قاعد تلذذ. لو تشوف وجهي بذيك اللحظه كنت مغمض كذا. يا اخي علاقه رومانسيه مع البرجر، ما ابغى اي تخريب، يرحم امك لا تشوفني لا الا وانا قاعد. جاني واحد كذا مسوي نفسه معضل، انا متاكد انه ما معضل بس يعني مسوي نفسه معضل، نافخ صدر كذا ومعطيك مشيت اللي شيت هير وي جو. جاني كذا وقال لي انت تدري انك قاعد تاكل لحم؟ وقتها خربت عليه قلت له هذا مو لحم، هذا دجاج يا حمار. قال لي تخيل واحد ياكل كذا ويحط عليك صوص ويستمتع وهو ياكل وهو قاعد يتكلم، انا معطيه وضعيه سحسي قاعد اكل قدامه كذا. قال لي يا اخي حرام عليك لا تاكل الدجاج. قلت له طيب ايش اكل؟ قال لي كل النبات، كل العشب وكل العلف والتبن والبرسيم يا تبن. يبغاني اصير خروف. المهم قلت له ليش يعني ما تبغاني اكل اللحوم والدجاج وتبغاني اروح اكل سلطه وبرسيم وعشب؟ قال لي اول شيء هذه طريقه لجعل السلام يعم العالم. قاعد يقولها كذا بطريقه فاخره، قاعد يحاول يقنعني باي طريقه. قال لي نبغى العالم ذا كله يصير يد واحده، نبغى نعيش مع الحيوانات. انت حمار ولا متخلف ولا فيك شيء؟ تبغاني اعيش مع بقره ولا خروف ولا دجاج؟ انت حمار. قال لي العيون للانسانيه. اي انسانيه؟ اسمها انسانيه للتعاطف مع الانسان، اسمها انسانيه. كيف تحط فيها الخروف والبقره انت حمار. قال لي لعيون الوطن. كيف يعني لعيون الوطن؟ انت بتجلط امي ولا ايش؟ بالله يرحم امك وخر قاعد اكل في برجر، انا مستمتع، تكفى لا تخرب علي جوي، يرحم ابوك والله ماني فضيلك. يا عم ايش دخل الوطن؟ لا لاكل الحيوانات، نريد البقره تمشي يمينا والخروف يمشي شمالا والدجاجه تمشي تحتنا. قلت له طيب عيد الضحيه تبغان نقطع الخيار بدل الخروف ولا ايش؟ انت حمار يرحم امك، انت ورب الكعبه ما عندك سالفه، بالله بخر عن وجهي وخلينا استمتع بالبرجر. قال بس لازم نعيش مع الحيوانات حياه جميله ويكون كل بيت فيه قطه وبقره وخروف ونلعب معهم. قلت له طيب والبسه اللي انت جايبها ذي ايش تاكل بالضبط؟ بتاكل خيار وخضروات؟ لا بتاكل تونه. التونه ايش؟ سمكه. قلت شفت بس تاكل الخيار ورب الكعبه بتدفل بوجهك. قال لي طيب يا اخي ما ينفع ناكل الاشياء الحيه. طيب هو النباتات اللي انت قاعد تاكلها ذي مخلوقات حيه يا حمار، انت بترفع ضغطي اقسم بآيات الله. النباتات اللي انت قاعد تقطعها عشان تاكل طيب ما هي مخلوقات حيه برضو. يا اخي وخر عن وجهي لا تسحر عليك، مجانين ما عندكم سالفه، خربت مودي على الفاضي. كنت مروق اقسم بآيات الله والمود مره كان اسطوري. جاء ذا ونكد علي، الله ينكد على جدك يا شيخ. عشان كذا انا بنكد على اي نباتي زي ما نكدتوا علي يا نباتين يا اكلين الخيار والطماطم. ما بتنتهي ودايما عندهم طرق خاصة ليعبروا ويدافعوا فيها عن أفكارهم. والمشهد الأخير اللي انتشر بالأيام الماضية لنباتيين ببريطانيا عبروا عن حزنهم بمحلات للمواد الغذائية. دقيقة هذول من جدهم قاعدين يجيب ورد ويحطوه باللحم في السوبر ماركت، بالورود على قطع اللحمة. بعدين هذه كيف نباتية ذي؟ انت تستهبل علي ولا ايش؟ نباتيين على أرواح الحيوانات، حزنا على مصير هاي الحيوانات وتكريما لهم. هيك قالوا النباتيين ليبرروا تصرفهم. وانتو شو رأيكم بهالتصرف؟ تصرف ابو كلب يعني باختصار. يعني تخيل ولدك يصير نباتي، يروح السوبر ماركت مثلا، يروح يجيب معاه 50 وردة، يروح يحطها كذا عند اللحم. بعطيك تحمر تروح تشتري وردة ب25 ريال عشان تحطها عند لحمة. طيب هي لحمة ماتت يعني غبي. افكار شهية للنباتيين، يلا خلينا نشوف. بصل، فلفل، فطر، صويا، جبن موزاريلا. دقيقة الجبن ذا مو من البقر، خبز. دقيقة الخبز مو بيض. بعدين كيف شاورما نباتية؟ ايش بتحطوا خيار في السيخ كذا بدل الشاورما ولا وش؟ انت نباتي كيف ما بتاكل شاورما، أسوأ نوع لحم مغطى ب20 نوع بهارات. الشاورما خايسة. اقول روح كل برسيم، بس كل برسيم الله يستر عليك يعني. ما نبي عليك.
نباتية علشان نغطي على طعمة الزنخة وعلشان نغطي على طعمة اللحم السيء، مطبوخة بأسوأ طريقة طبخ. فكرة انه نحط اللحم على الصاج وهذا الصاج يضل يلف وهي اللحمة من جوا. يا عمي اقسم بالله ما عندك سالفة، بالله شوف المنظر، اقسم بالله اذا انت مو جيعان بتجوع ما عندي مشكلة اشوف السيخ ذا قاعد يلف لمدة 15 ساعة. لحمة من جوا يعني تكون بحرارة دافية لفترات طويلة، هي بتسمم. اقرأوا عنا زلفك. كيف اقرأوا عنا يا عمي؟ انا انسان مختم الشاورما. في واحدة من السنوات يوميا كنت اكل شاورما. هذاني بأتم الصحة والعافية. لا تقعد تجيب من زلفك معلومات وتقعد تقول لنا ايوه الشاورما تسمم ايش؟ تدري ايش اللي يسمم؟ اللي ياكل بصل وبرسيم كأنه حمار. وفي شيف مشهور كتير فتح مطعم حكى انه ما بيعمل الشاورما على السيخ لانه بتزنخ، هي الكلمة مو موجودة عند بالأكل النباتي، وبيعمل الشاورما على الصاج. فأسوأ نوع لحم مغطى ب20 بهار ومنتج نباتي، مطبوخ بأسوأ طريقة طبخ، وكمان مغلف بأشياء نباتية اللي هي الخبز، البطاطا، الثوم وكل هالأشياء. فأنا بيحزنني لما شخص بيحكي عن الشاورما وكأنه هي أعظم شغلة بالدنيا. طيب هي من جد من أعظم الأكلات في العالم، أنت ما راح تحس بالشيء ذا. تدري ليش؟ لأنك تاكل برسيم. تخيل بس أسحب على البيك وأسحب على الشاورما والنجت، أسحب على البرجر عشان آكل طماطم وشجرة وبرسيم. يا أخي عن نفسي أنا لو شفت أي نباتي بالشارع بجيب خروف كامل وأقطع أمه وآكله كذا قدامه كذا بس عشان أقدر. يقول لي يا أخي حرام عليك. أنا يا أخي تخيل نفسك خروف. بالله شوف الدجاجة كيف طرية. يا أخي لازم نقلل المذبحة في العالم. طيب بالله شوف اللقمة التاريخية دي. بالله شوف الحليب وين وصل عند الكاشير، والكاشير قاعد ياكل فلوس وقاعد يطالع فيه. يا ابن الحلال المتجر حقكم قاعد يخسر فلوس، يلقي القبض عليهم، قاعدين يكبكبون من الحليب بالارض. انا نفسي اعرف وين السكيورتي. بالله شوف السكيورتي الخروف قاعد يقول لها ليش تكبكب الحليب الارض؟ يا ابن الحلال ازدحها في الارض وخليها تدفع الثمن. يا عمي ذا لو تطيح منك زيتونه بس صغيره بالغلط تلقى 5 سكيورتي قدامك، انت تروح بس تفتح فمك تقول يزدحوك في الارض. ذول قاعدين يكبكب الحليب بالارض قدامه وقاعد يقول لهم ليش؟ كيف يعني ليش؟ انا ولا مره بحياتي كليت لا لحم ولا دياي ولا سمك. انا نباتي، عمري 26 سنه، حتى طعمهم ما اعرفه. 26 سنه يوه. راحت عليك كبدة الحاشي يا شيخ، راح عليك الكباب. تخيل بس إلى الآن ما جربت البيك. راح عليك مفطح الأعراس. الحين انت سبت كل ما لذ طاب من الأكلات اللي أنا ذكرتها قبل شوي وتروح تاكل عشب أرنب انت ولا ايش؟ بسرعة الحق على عمرك. تروح معاه لا أنا أحافظ على حقوق الخنازير، لازم الخنازير تعيش معانا في كوكب الأرض. الله سبحانه وتعالى خلقنا مفترسين للحوم. الله سبحانه وتعالى في القرآن يقول فصل لربك وانحر. لا أنا أشفق، هم كذابين أصلا ما يشفقون. إذا شافوا متشرد في الشارع ولا شيء ما يعطوه فلوس، يقولوا يا عمي لا. وإذا شافوا جمعية تبرع للخنازير ويعطوهم $15 ولا $10 مهبل. دقيقة عشان أنا أستوعب. الحين هذه تحافظ على حقوق النبات، أخذت النبتة حطتها كذا على جنب وقاعد تبكي عليها، وأخذت اللحمة قاعد تاكلها. يا جماعة إحنا بنهاية العالم. لا إحنا بنهاية العالم. المهم يعطيكم ألف عافية على المشاهدة. لا تنسوا سبسكرايب ولايك شير على حسابي في التيك توك، على حسابي في الانستغرام. يرحم أمكم يا أخي تعالوا يا أخي. والسلام عليكم.